بسم الله الرحمن الرحيم. يا قائم يا دائم سبحان الشافي الكافي، يا أحد يا صمد سبحان الشافي الكافي، يا عفو يا غفور سبحان الشافي الكافي، يا مفتح الأبواب سبحان الشافي الكافي، يا بصير يا ظهير سبحان الشافي الكافي، يا عالم يا حاكم سبحان الشافي الكافي، يا لطيف يا خبير سبحان الشافي الكافي، يا منعم يا مفضل سبحان الشافي الكافي، يا طهور يا شكور سبحان الشافي الكافي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا قائم يا دائم سبحان الشافي الكافي، يا أحد يا صمد سبحان الشافي الكافي، يا عفو يا غفور سبحان الشافي الكافي، يا مفتح الأبواب سبحان الشافي الكافي، يا بصير يا ظهير سبحان الشافي الكافي، يا عالم يا حاكم سبحان الشافي الكافي، يا لطيف يا خبير سبحان الشافي الكافي، يا منعم يا مفضل سبحان الشافي الكافي، يا طهور يا شكور سبحان الشافي الكافي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا قائم يا دائم سبحان الشافي الكافي، يا أحد يا صمد سبحان الشافي الكافي،
الكافي يا عفو يا غفور سبحان الشافي الكافي يا مفتح الأبواب سبحان الشافي الكافي يا بصير يا ظهير سبحان الشافي الكافي يا عالم يا حاكم سبحان الشافي الكافي يا لطيف يا خبير سبحان الشافي الكافي يا منعم يا مفضل سبحان الشافي الكافي يا طهور يا شكور سبحان الشافي الكافي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا قائم يا دائم سبحان الشافي الكافي يا أحد يا صمد سبحان الشافي الكافي يا عفو يا غفور سبحان الشافي الكافي يا مفتح الأبواب سبحان الشافي الكافي يا بصير يا ظهير سبحان الشافي الكافي يا عالم يا حاكم سبحان الشافي الكافي يا لطيف يا خبير سبحان الشافي الكافي يا منعم يا مفضل سبحان الشافي الكافي يا طهور يا شكور سبحان الشافي الكافي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا قائم يا دائم سبحان الشافي الكافي يا أحد يا صمد سبحان الشافي الكافي يا عفو يا غفور سبحان الشافي الكافي يا مفتح الأبواب سبحان الشافي الكافي يا بصير يا ظهير سبحان الشافي الكافي يا عالم يا حاكم سبحان الشافي الكافي يا لطيف يا خبير سبحان الشافي الكافي يا منعم يا مفضل سبحان الشافي الكافي
يا طهور يا شكور سبحان الشافي الكافي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا قائم يا دائم سبحان الشافي الكافي. يا أحد يا صمد سبحان الشافي الكافي. يا عفو يا غفور سبحان الشافي الكافي. يا مفتح الأبواب سبحان الشافي الكافي. يا بصير يا ظهير سبحان الشافي الكافي. يا عالم يا حاكم سبحان الشافي الكافي. يا لطيف يا خبير سبحان الشافي الكافي. يا منعم يا مفضل سبحان الشافي الكافي. يا طهور يا شكور سبحان الشافي الكافي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.